السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هاني نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. صراحه انا مريضه محنه اليوم، فيا الكحبه وضاربني البرد. ماما غتصايب لي واحد الوصفه صراحه زوينه بزاف، دائما كديرها ليا. يعني زوينه مزيانه للناس اللي عندهم الضيقه، اللي عندهم الحساسيه. صراحه هاد الوصفه زوينه بزاف. نتمنى تجربوها حيت ما فيهاش مواد كثيره، فيها غير مواد بسيطه وزوينه صراحه، مزيانه للكحبه. فيها الليمون. كنخلي خويا صافي، غنديرو دابا على البوطه باش يتبخ ليا شويه، باش ديك الثومه تطلق ونطلقها. هانتوما البنات دابا طبخ، غنطفي عليه البوطه صافي، ومن بعد نكمل معكم الوصفه. صراحه ريحته مجهده، فيها الثومه، ريحه الثومه بزاف، ولكن راه صراحه كتنفع الواحد يصبر شنو غيدير. الحمد لله. هانتوما البنات ملي طبخ ليا وباقي سخون دابا، صراحه فيه ريحه الثومه بزاف، صبروا صافي. صافي غناخد على الاقل الحلاوه اللي كل واحد على حساب الحلاوه. انا غناخد معلقه ديال العسل الحر. دابا غنشربو غنعس، اخر حاجه غنديرها غير غنشربو غنعس. ويا ربي شافي الجميع، مثلا اللي عنده الحساسيه، اللي عنده الضيقه، صراحه راه مزيانه. اللي صدرو عامر بحال الوليدات الصغار كيكون صدرو فيه البرد، صراحه راه زوين بزاف، زوينه بزاف هاد الوصفه. نتمنوا تجربوها وراه غتنفعكم بزاف بزاف بزاف. وما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في القناه وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. يلا بسلام عليكم.